يا سماح، يوم بقى ما حصلت الذبيحه والتقطيع والتكييس والرمي في الزباله، ايه اللي حصل في اليوم ده؟ لا انا ما رضيتش ارميه في الزباله. لا والله فيك الخير، اما رميتيه فين؟ لا كان في خرابه ورانا، ودي الخرابه انا هنسى عليك ترميها في الزباله، رحت رميتها في الخرابه. لا الخرابه دي عباره عن طوب زي التربه يعني. زي الترب، ما الانسان كده كده هيتحلل وهيبقى تراب. الست دي اسمها سماح، وتعرفت على جوزها عادل في الشغل، كانوا بيشتغلوا مرشدين سياحيين في الأقصر، وقرروا الارتباط. وبعد الجواز وفي وقت سريع ربنا رزقهم بطفلين، أمجد 5 ابتدائي ومارك 3 ابتدائي. ما لحقوش يبقى في تفاهم ما بينهم، لأن كل واحد كان ليه عقلية مختلفة، كان بيحصل بينهم مشاكل كتير جدا بسبب الفلوس وأسباب تانية كتير. عادل باستمرار كان بيتعدى بالضرب والشتيمة على سماح، وباستمرار كان بيقول لها إنه جوازه منها كان غلطة وحاولي تصلحيها، وبيقول لها انت شكلك وحش وحاولي تغيري من نفسك، وانها متخلفه ولو ما بقتش كويسه هيرميها في سرايه المجانين. للاسف الشديد الكلام ده كان بيحصل قدام اولادها او حتى قدام الجيران، وده عمل لها ضغط نفسي كبير. ولما اهلها واهله بقى عرفوا بالكلام ده، قعدوا مع بعض قعده علشان يكون في صلح وحل للخلافات اللي ما بينهم دي، ولكن وصلوا لحل واحد فقط، والحل ده ان لازم يتم الطلاق، لان العيشه ما بينهم اصبحت مستحيله. وعشان هم مسيحيين كان صعب انهم يتطلقوا الا بشروط معينه، وفعلا الكنيسه رفضت الطلاق ده، وده لعدم توافر الشروط المطلوبه. وسماح حاولت محاولات كتيره جدا علشان تتطلق، ولكن كل المحاولات دي باءت بالفشل. هنا بقى بعض المقربين ليها نصحوها وقال لها انها تحاول انها تتاقلم مع الوضع وتعيش عشان الاولاد، ولكن سماح كانت وصلت لمرحله انها خلاص ما بقتش قادره تعيش، وبقت مضغوطه نفسيا جدا، ودماغها مشغوله شيء واحد بس، وهو ان لازم يكون في طريقه معينه انها تسيب عادل وتنفصل عنه. ومن كتر الضغط اللي كان عندها بدا يبقى عندها انحراف في التفكير، واللي اوحى لها انها ممكن تتخلص من كل مشاكلها دي بانها تقتل زوجها وتتخلص منه. وبعد تفكير كبير استقرت على انها لازم تعمل كده. وفي يوم استغلت ان عادل كان جاي منهك من الشغل ودخل عشان ينام على طول، وبدون تفكير كتير دخلت على المطبخ جابت سكين، دخلت على عادل اوضه النوم وهو كان في نوم عميق ونور الاوضه كان مطفي، وانهالت عليه بالطعنات وبالضرب، بقت تضربه في كل حته في جسمه. نورت النور شافت عادل وهو غرقان في دمه. بعد كده طفت النور وقررت انها هتنام، والصبح بقى تبقى تشوف هتعمل ايه في الجثه. وفعلا نامت بجوار زوجها بعد ما عملت فيه كده. الصبح طلع وهي خارجه من الاوضه اولادها كانوا صحوا علشان هيروحوا المدرسه، ولما سالوها على ابوهم قالت لهم انه سافر وهيغيب فتره في الشغل، ويلا بقى عشان تروحوا المدرسه. وبعد ما الولاد راحوا المدرسة هنا بقى بدأت في الشغل، جابت سكينتين وساطور وبدأت في التقطيع. خلصت تقطيع أول جزء وحطته في كيس بلاستيك وخدته عشان ترميه على حد قولها في الخرابة، منطقة مهجورة يعني. وبعد ما رمت الكيس الأول راحت لقسم الشرطة، بلغت وعملت محضر تغيب لزوجها وإنه مرجعش من بره لحد دلوقتي. وبعد كده رجعت للبيت علشان تكمل اللي عملته، وقعدت تتخلص من الجثمان بتاع زوجها لمدة 12 يوم. تقطع جزء وتحطه في كيس وترميه في نفس المكان. وفي اليوم ال12 والاخير واللي كانت هتشطب على الراجل، باب البيت بيخبط وبتلاقي اخو جوزها على الباب، وبيقول لها هو عادل فين، لانه بيرن عليه من فتره كبيره وهو ما بيردش. الرد بتاعها على اخو الزوج كان مثير ومفاجئ شويه، لانها قالت له ان عادل مسافر وشكلك مش هتشوفه تاني. هنا اخو الزوج بقى حس ان عادل حصل له حاجه وبدا يزعق ويقول لها قولي لي اخويا فين. فترد عليه بكل سهوله وتقول له بصراحه كده اخوك جات له غيبوبه سكر واتفاجئت انه مات ودفنته، وما رضيتش اقول قدام حد علشان اولاده ما يزعلوش ونفسيتهم تتأثر. هنا الاخ اتاكد ان اخوه حصل له حاجه وزوجته عملت فيه حاجه، لان طريقتها في الكلام بتاكد على كده. فقرر انه هيبلغ الشرطه، وفعلا اتوجه للقسم، ولكن اتفاجئ ان اخوه معمول له محضر تغيب واللي عاملاه زوجته. طب ازاي مسافر، وازاي غيبوبه سكر، وازاي محضر تغيب؟ فده كمان اللي أكد له كل شكوك. وقال لرئيس المباحث كل اللي حصل. الشرطة استدعت سماح علشان تتناقش معاها، وهي بتناقشها ضابط الشرطة حس ان سماح مخبية حاجة واقوالها مش مترتبة، واستشف ان اكيد في حاجة غلط ومش مظبوط. تم القبض عليها واخدوا اذن من النيابة العامة بتفتيش المنزل، اللي لما راحوا هناك اتفاجئوا من اللي لقوه وهم بيبحثوا في البيت، لانهم وجدوا اصابع اليدين واصابع الرجلين وفك الأسنان للمجني عليه موجودين تحت السرير.
ولما واجهوا الزوجة أرشدت عن باقي الجثمان واللي كان حالته صعبة جدا لأن الكلاب في الشارع كانوا بينهشوا في الأكياس اللي بترميها. النيابة أمرت بحبسها وبعد كده تم إحالتها للمحاكمة وتم الحكم على سماح بالإعدام شنق، وبالفعل تم تنفيذ الحكم عليها. المثير كمان لما سألوها هل انت ندمانة على اللي انت عملتيه ده، كانت المفاجأة في ردها لأنها قالت إنها مش ندمانة ولو رجع بيها الزمن هتعمل كده مرة واثنين وثلاثة. بس السؤال دلوقتي، هل من المعقول إن أي ست بتتعامل معاملة سيئة من زوجها إنها تعمل كده وتتخلص منه بالطريقه دي؟ كان الاولى والافضل انها تتفصل عنه، كان ممكن تسيب البيت وتروح عند اهلها او حتى تقعد لوحدها طالما مش قادره تعيش معاه، او تتركه باي شكل من الاشكال. سبحان الله، الطلاق بيبقى رحمه في الحالات دي. يا ريت حضراتكم تشاركونا بتعليقاتكم في اللي عملته سماح وايه اللي كان المفروض انه يتعمل في حالتها دي. اشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.